Um poco loco, un poco de tiro loco. The way you keep me guessing, I'm not in it, I'm guessing. Today is the day! Just let me wear my necklace. Necklaces. There's two. And there's this one, as you can see, it's pretty simple. Thumbs up, guys. I need you to like this video. الشمس قاعد تغرب، بدي احاول اصور بالشمس before the sun goes down exactly. What the hell? Now we're good! Hello everyone! Hello everyone. شلونكم؟ شنو اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. Welcome back to my channel. Today's video is a really exciting video. Okay, أول شيء وقبل كل شيء, what do you think of my hair? Do I look good? Yeah. فيديو اليوم فيديو لازم ادخل بيه direct، لانه فيديو اليوم اني نفسي ما مستوعبه انه اني قاعده اصور هذا الفيديو، ما مستوعبه انه اخيرا راح احكي لكم عن هذا الشيء اللي اني حققته واخيرا. ما دا اصدق انه اني قاعده اشرح لكم عن شيء عباره عن جهد سنه، بعد سنه تقريبا وشهر اني حققت هذا الشيء اللي اني اريده والحمد لله. Unboxing هو مو unboxing اذا ماكو box، واليوم ماكو box. There is no box، بس هو unboxing. اليوم حنسوي unboxing. ما تعرفون شنو المشاعر اللي تجيني من اباوع على هذا الشيء اللي انا حصلت عليه بالنهايه، ما تعرفون انا شنو الاحاسيس اللي قاعده احسها. بطل الحلقه لليوم اللي هو بطل العراق. المتابعين يعرفون كل زين شنو هذا، يعني شنو بداخل هذه الجنطه. مبدئيا يعني مشاعر اعجز عن وصفها حاليا، فد اشياء احاسيس غريبه هيك، فد شيء من جو ما ادري شنو. بلا لغوه زايده، حفتحه وياكم هذا الشيء العجيب اللي جوا. اتوقع يعني هو مبين، يعني حتى اللي ما يعرف اني شنو شغلتي بالحياه وما متابعني راح يعرف شنو جوا. No, I'm not ready. This could not be possible. Look at this beauty. No. يعني ما حد يفهمني الا راح يفهمني، بس باعوا لي الجمال، بس باعوا الابداع باللون، بالترتيب، باللطافه، بالنظافه، بالرقه والانتكه والبنتكه بس باعوا جمال اللون، باعوا جمال اللون، بس باعوا لي جمال اللون. رحبوا وياي ب my Fender baby. هذا الجمال كله اسمه Fender. Okay, Fender is an American brand, as you can see. Fender, Fender, yes. يعني باعوا لي details، يعني بس باعوا لي الجمال، باعوا لي جمال ال neck، يعني باعوا، تفضل، يعني تفضل. يعني اني سنة ادور عليك، اريدك انت ما اريد غير. يعني اني والله العظيم، بس لحظة خل اوخر الجنطة، دا اباوع عليه، اقسم بالله دا استوعب اللون والتفاصيل قاعدة اشوفها قدامي، يعني اني ما دا استوعب، واخيرا جبت اللي اريده بالضبط. تتبعوا لي هاي؟ اي هو هذا اللي انا ذابحه روحي عليه، يعني هذا الشيء معقول؟ هذا الشيء موجود بالحياة؟ انا ما دا استوعب منو هذا العبقري اللي سوى هذا. يعني انت انسان فد شيء، انت انسان wow، انت انسان cool، انت انسان الناس المفروض كلها تحبك، انت قاعد تسوي شيء that brings joy to people. شوفوا لي بس، يعني انا والله ما دا استوعب، لذلك دا الح دا اقول لكم شوفوا، ما دا استوعب اني هذا اللون. اليوم صوتي عالي من الحماس. اول شيء هذا Fender، ماركة امريكية. يعني اني الفيديو راح يخلص وانا بس قاعده امدح باللون. يعني هذا واحده بصوب، هذا واحده فيلم هندي خارق للطبيعه، ما عدا هذا اللي وراء الجمال هذا اللون. يعني هو هذا اللون عبالك ماروني على احمر. تتبعوا لي هذول النقاط، طبعا هذول النقاط لها علاقه انه هذا fret الثالث وهذا الخامس، وهذا يسهل لنا to shift the capo easily. اي انا احب هذول النقاط صراحه، يعني انه حلوات، شلون ما ادري، ليش ما ادري. باعوا لي على ال neck. What the fuck is this? This is so fucking beautiful. This is so fucking creative. This is so shitty bitty. Oh my God. باعوا على ال keys هذول المفاتيح، بس باعوا الجمال، يعني هيك ال silver، يعني فد شي، فد رقي، فد احساس ما دا افتهم، عقلي ما دا يستوعب. واهم شيء عندكم ال Fender، يعني بس باعوا لي ال creativity بالاسم. It's a 7, it's a 7، يعني هي 7 but it's F at the same time. Can you see how creative he is? هسه ايش راح اسوي؟ I'm gonna leave you a little bit, baby. A bit. Don't cry, just a little bit. عندكم هنا هاي الجنطه مالته. باعوا، اللي عندي الجنطه القديمة مال الجيتار الاسود، يعني اللي متابعني يدري انه انا عندي جيتار اسود قديم اعزف بيه. زين، هسه حتقولون ليش تعزفين؟ يعني اني اعزف واغني، okay، اغني اغاني بوب اكيد، يعني اغني امريكي because this is what I like. فانزل covers، يعني short covers على الانستغرام وعلى التيك توك، okay؟ متابعيني يعرفون انه انا عندي جيتار ثاني اللي هو الاسود، ذاك كلاسيك طبعا، acoustic. I forgot to tell you، هذا acoustic. تعرفون شو يعني acoustic؟ يعني انا كذاب، حروح حتى اشتري acoustic. I can't believe it. عندكم هنا هاي الجنطه مالته، الجنطه ذيك مال ذاك الجيتار، ما لها علاقة بماركه الجيتار، الجيتار اصلا مو ياماها، بس هم منطيني جنطه ياماها، وذيك الجنطه شوية بيها تجيب. هاي الجنطه الساده، باعوا، ساده، منا بيها حزام طبعا to hold it from the back because it's a backpack. It's a back no backpack back. هنا هيك من قدام. okay، خلينا نشوف شنو اكو جوا تحوس. طبعا هنا هاي انا احبها، هاي من جوا، يعني هاي الجنطه عكس ذيك الجنطه. هاي شوي عبالك بيها فد شيء، يعني فد شيء ثخين، يعني هيك it's fluffy. هنا هاي طبعا انا يعني مو اجوا فتحتها شفتها، الهاي هاي كانت ملزوقه، باعوها شلون حتى هيك الشكل، هاي كانت ملزوقه هنا على هاي السوده هيك، بس اني اتنرفز من هاي السوالف، اشلعها بسرعة يعني. okay، let's see what is written in here. Fender. I love you guys so much. Okay, free online lessons. Please visit play.fender.com 30 day free trial. دروس مجانية، 30 يوم مجاني على موقع play.fender.com. But anyways, I have YouTube, to be honest. Okay, let's see in here. Okay، هذول هنا picks والالنكي. هسه اقول لكم شنو الموضوع، هسه اقول لكم شنو هذا الفيلم عندي. هذا الالنكي يستخدم حتى ارفع بيه ال neck، بعدين اشرح لكم شلون ترفعون ال neck بهذا الالنكي. لكن الجيتار هم انطوني بيه الانكي، بس ظليت صافنه على كل شيء خارجيا بالجيتار، حاولت افهم شنو يستخدم الالنكي وما فهمت، الى ان ذاك اليوم اكتشفت انه هو يستخدم في حالات انه الاستخدام الطويل ال neck نوعا ما تنزل، يعني هي هاي ال neck تنزل هيك تصير، ف I need to push it up. Anyways، طبعا هاي السالفة يعني ما راح تستخدموها الا بعد تقريبا، خلينا نقول ورا سنه، because the guitar is brand new. Okay, now the best part. Let's see. Those are Fender picks. Can you believe it? I need to take a really long breath so that I can tell you guys how beautiful are these. Those are Fender picks. Let's bring this first. Look how beautiful it is. Fender. معكوسة because I'm filming in the camera الأمامية. Look at the color. Plus it's so fucking bright. يعني فد لون رهيب، ما دا استوعب والله العظيم. يعني اني يمكن تقولون علي مخبله، قولوا مخبله، يعني اشياء، هاي اشياء اني اعشقها. What do you think of the hairstyle? Okay، هذا اللون الرهيب. عندكم هذه اول pick، هي يجنن، يعني يجوز تقولون دا تبالغين، بس هي رهيب، يعني والله العظيم ترى ما دا اشاقه، ايش بيكم؟ لكم هذا انا عندي picks هذا الجيتار القديم الاسود اللي اشتريته ما طوني اياه picks، فاضطريت انه انا اشتري لان ما اعرف اي مكان يبيع هنا، فاشتريت من الموقع 4 picks، $4 كانوا. فعندي وحده تشبه هاي بالضبط، يعني نفس ال design، هيك احمر وازرق. انا يعجبني هذا ال style بصراحه، كلش حلوه. Plus we don't forget that there is Fender. Okay, my favorite one. Let me show you, let me show you, let me show you. You have nothing to do, let me show you. This is a masterpiece. Can you look at that pink? Let's focus that there is Fender medium. ما ادري هاي ال medium ما شنو يعني. ركزوا لي على هذا اللون بلا زحمة عليكم. باعوا هذا، اني يعني اني اكره ال pink by the way، مو اكره اكره، بس انه ما احبه، يعني ما احب اللون الوردي، بس هذا الوردي فد شيء رهيب، يعني it's matte. Let's focus for the last time. راح اعزف بال pick هسه حتى اشوفكم يعني شنو تستخدم، واذا استخدمتها شنو راح يصير، what's going to change، يعني شنو اللي راح يتغير اذا استخدمتها. I'm gonna show you and now that's it, that's pretty much it. انا شايفه جنط Fender مكتوب عليها Fender هنا، okay، بس هاي ما مكتوب عليها Fender، بس شنو، شلون تاكدت انه هي Fender؟ My smart mind. بس افتح الستار واجيكم لحظات. Good, look how aesthetic is this. نرجع لموضوعنا. مكتوب Fender هنا على الزنجيل on both sides. I love you, Fender. انا فكرت انه اصور ويا الشمس، the sunlighting. والله حبيبتي، يعني ايش بيك؟ احكي عربي عربي عربي. You are Arabic. قررت انه اصور لكم ويا الشمس والشمس تغيب. I need to hurry up. Like هلا اشوفكم هسه شلون اعزف ال pick. Okay، عندنا هذا ال pick، my favorite. خلونا نسمع صوت الجيتار وبنفس الوقت let me use the pick. هلا اعزف بالبداية بدون pick حتى نسمع صوت الجيتار العذب الجميل الرهيب. عازف اول اغنية انا تعلمتها على الجيتار بالبداية اللي هي Heather. Let's play. Okay، هسه خليني اشوفكم بال pic. I'm so excited. ال pick فد شيء عجيب، يعني الصوت بال pick يكون شوية اعلى ويبرز. اكو اغاني تناسبها ال pick، اكو اغاني ما تناسبها ال pick، so it depends on you if you like to play with picks or not. اجركم هسه اخر اغنيه. Last Christmas I gave you my heart, but the very next، لا لا، it's a wrong chord. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. خليني افتح الستارة حتى شوية الضوء يجي. Good now. طبعا انا لابسه هالقلاده بالمقلوب، لا افتهم what's going on. Okay، عدلت. Okay، هسه حشوفكم شنو الفرق بين ال acoustic هذا اللي اشتريته وبين الكلاسيك الاسود اللي عندي وبين اول واحد اشتريته. حشوفكم اياه اللي انا محتفظه به لانه اني I wanna learn from my own mistakes. I already have learned، بس انا محتفظة به اساسا من زمان، صار له فوق السنتين تقريبا، لانه انا اريد دائما اباوع شلون انه انا كنت ما افتهم بالجيتار واشتريت هذا وخطأت بنفس الوقت. حشوف لكم اياه بهذا الفيديو حتى تشوفون الخطا اللي انا ارتكبته. ودائما تسالوني انتم بالخاص، تقولوا لي نشتري جيتار بال50,000 لو لا؟ واقول لكم ديروا بالكم تشترون جيتار اقل من 70,000. بعد خل اجيكم على فقره الظن. اكو شغلتين من اشتريت هذا الجيتار، انا كنت متحمسة لهذول الشغلتين، بس شنو سويت ذكية كايل؟ انا كنت متحمسة انه اشتري هذا الجيتار لانه باعوا هذا البرغي اللي تباعوا، وهذا البرغي منه هذا تشوفوا، هذا ينربط به حزام حتى اعلق الحزام، يعني البسه و that's it. بس انا ايش سويت؟ نسيت اشتري حزام، نسيت الافندية اشتري حزام. شنو الشغلة الثانية؟ capo. Capo، هذا هو ال capo اللي دائما تقولوا لي عليها هاي قراصه، هاي القراصه شو تسوون بيها؟ بس هو مو قراصه. Okay، هو يشبه القراصه but it's not a قراصه. انا جربت هنا، يعني الصوت مو واضح، وذاك كلاسيك بلازمه يلزم هذا، فما يفيدني هذا نهائيا. ف I need to buy a new one، لازم اشتري واحد جديد. ان شاء الله حاشتري نهاية الشهر. ليش؟ لانه اللي قدامكم هاي اللي قاعد تباوعون عليها كان فلس احمر ما عندها بالبيت. الله ايش فاهم، جوز الف عندي، ما ادري، جوزي عندي، ما عندي، ما ادري. بس لحظه، خل اشوفكم الاسود. Let me show you the black one. Okay، هذا هو ال black one that I used to have. هذا كلاسيك، مبين من شكله كلاسيك. ال fret عريضة، fret اللي هو هاي المجالات هاي تشوفوها، هذا يسموه fret، بس هذا كله شيء يسموه fret board، وهذه يسموها neck. Yes baby, so professional. هذا يستخدم عادة للفلامينغو، الاغاني الشرقية، اللاتينيين يستخدموه عادة. عادة ما يستخدم للاغاني الاجنبية. اكو اغاني ينفع وياها كلاسيك، بس غالبية الاغاني الاجنبية ما ينفع وياها كلاسيك اللي هو هذا، ينفع وياها acoustic. Okay، that's pretty much.